نزبدل الناس بمصلأسي كساب كن منتاي نعنا قدانا يا أخي إيه لحن تحفتها هيتاتني مجمرة صلئي زبهال زلو قال مناي من سبنت لك يا هاد صلو الله جزاء سبنتك سلزنا حدا سب كتصلئي ويكتصل عنك الله بتزبدلت كامل كدي سابوينت تكون تخليها تكرر تخليها أما مثل درجة نحبس حاجة لك عسون خموسي إسخاص متسات لها مالتي ويدما نعوق تحرمو يلكا حويز قال من يتحو من يتزدد مجمرة تحو بيلك صار عايز كذا الله سلازم بجزء سبنت كاسخات كاسل الله مالتي بدس على أخي وطر نعوق ذكر كوتر وش تخاج أقول خات حمالها سلازم من أي من سبنت قال كهات سلة نايكراي تقول سبنت قال I don't know نات كات تقول قال أتليس نفس عليه you know سميز مقحف مالك نتسلي لا تنا يتسلي سمعيتي الزانة بسلا لا تسمعيتي تسمعيتي أخت حكم هذا لك إسا كان مخور رايزلا نفس الجزء أخي تغير سلازم مثل كسب كندزي دامج قبرون مشتغل كان سب نخموسي نحن سب نسات لنا مالتي سلازي ميك شو هذا سب كوريكم كله ويكحرقكم كله نفس الدرجة خير الصحيح أم مثل أنت لنا نحن أنا نقول دازلنا سلازي نفسنا نحن I love you all peace and love guys أبقى لك أشير قوة